بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر جل جلاله ربي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله عليه الصلاة والسلام. أشهد أن عليا حجة الله ووصي رسول الله وخليفته بلا فصل. حي على الصلاة حي على حي على الفلاح حي على حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر جل جلاله ربي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد.